من بعد الاقصاء من ضياع لقب عصبه الابطال الافريقيا. كنبداو ب l'équipe nationale U17. البارح كانت l'élimination، une élimination amère جات. mais قبل ما ندوي على l'élimination، ندوي على التصرفات اللي كانوا البارح. مع الاسف، malheureusement، cette fois-ci من la délégation، من les officiels ديال السينيغال. ما عرفتش شي فيديو ديال واحد من اللي مرافق le staff، ما عرفتش زعما c'est quoi sa fonction، ولكن داكشي اللي دار قبل الماتش صبياني بزاف اصاحبي، بزاف صبيان، ماشي دراري الصغار. ولا عرفتي شنو، كنبقاو متبعين هذا الشيء، وقلت لكم انا بشحال هادي بالله راه الغيره، الناس دايرين لنا، الناس تيغيروا هذا الشيء اللي تنديروا، هذا الشيء كله زعما اللي نحاولوا نقدموا به الكره الافريقيه. مازالين شي وحدين وبتشوف les réseaux sociaux وتشوف الناس كي دايرين، واحد البلاد اللي حنا وياهم زعما بحال الخوت، كيفاش شي وحدين منهم تغيروا وتبدلت العقلية نتاعهم، ولاو تا هما تيخلطوا بين الكره وبين بزاف ديال الحوايج. زعما هادشي راه انا ما بغيتش ندخل في هادشي، زعما ça c'est الله يسامح. Désolant صاحبي، والله c'est désolant صاحبي. Même la réaction de leurs joueurs، زعما ما عندوش راسنا في الدراري الصغار، ولكن خصهم يكونوا مربين، خاص التربيه. هما exactement عبد الصمد، هما كيشوفوا الكبار شنو كيديروا، زعما كيتاسبيراو من الكبار. Eh oui. من الكبار كيكونوا دراري صغار في عقلهم، ما اش غتسنى من الدراري الصغار عندهم 16 عام، 17 عام؟ C'est normal. C'est pas grave. ولكن normalement كان خص يكون تدخل من le staff ديالهم normalement، المؤطر والمدرب هو اللي كان خصو يمشي ويقول لهم ويدور فيهم ويقول لهم جمعوا راسكم، il faut respecter الناس ونحترموا الناس، وربحنا بالكره، oui c'est vrai ربحنا، ولكن الكره هي الاحترام. Non، هادشي ولات، شوف هاد les réseaux sociaux، هادشي تيدخلوا la haine، تيدخلوا سميتو تا في les jeunes، تا في يعني تبقى متبع les réseaux sociaux وتبقى متبع هادشي هذا. الله يسمح لهم، مازالين دراري صغار تا هما. Bon، j'espère que ما يبقاوش داين معاهم هادشي في السن من هادي يكبروا وديك الشيء ويعرفوا بالله كرة القدم راه واحد اللعبة، وخصهم يجيو ينشطوا ويضحكوا ويربحوا بصحتهم، مشاو. C'est comme ça، c'est زعما c'est ولي انا بلاصتهم زعما كون نجيو نكونوا واقعيين، واخا هما مازالين دراري صغار، منهم اللي دراري صغار، شي وحدين منهم دراري صغار، فهمتيني، شي وحدين منهم. بالو كاينين ناس كبار، رجاله كبار تما. لا، كانوا عندهم شي اربعة ما خمسة ديال الرجالة كبار اصاحبي. ما يمكنش زعما راه ديك الشيء اللي شفت انا البارح حشومه، عندهم شي اربعة ما خمسة ديال les joueurs راه هذوك يلعبوا مع les U25، اما sincèrement كبار اصاحبي بزاف. وما تنفهمش كيفاش ما تنفهمش كيفاش تيديروا في la CAF باش يخليو بحال زعما هاد. انا ما تنقولش زعما خسران وديك الشيء وهادي وهادي، mais زعما هاد محشومه. زعما دابا تكون عندك 25 عام ما 23 عام وربحتي في ال U17 وتفرح، وهذاك ديك سميتو اللي مسؤول على الفرقة واش فرحان؟ واش le président de la fédération تاعهم فرحان؟ واش المدرب فرحان؟ زعما فرحان بحيث ربحتي بواحد الوحدين اللي باينين كبار، باينين كبار، هما كبار ماشي باينين، شي وحدين منهم كبار. Mais c'est bizarre زعما تمشي تربح سميتو بحال واحد حارس المرمى ديال لوغوندا، ما هو ولا واحد السيد قدو قداش هو. لا، داك باين فيه راجل كبير. زعما ما يمكنش وتربح وتفرح. زعما هاد المسؤولين هادو زعما ما تيشوفوش راسهم في المراية ويقول الحشومه هادشي اللي تنديرو ونلعبوا بالوليدات اللي عندهم السن؟ احنا ما عرفناش، دابا غير بالشوفه كيبان لك بانه كبير، يقدر يكون l'âge ديالو صغير. لا لا. انا كنبان راجل كبير ولكن باقي صغير اصاحبي. تيبان لي اه. انا كنبان راجل كبير. لا. ولكن باقي صغير، l'âge ديالي باقي صغير. لا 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 لا، حشومه. زعما انا تيبان لي داكشي كبير بزاف. شي بعدا كانوا واحد امه واحد اربعة عندهم، كاينين وليدات صغار عندهم ملامح نتاعهم تيبانوا الملامح ديال 17 عام، 16 عام كاينين عندهم، il faut dire la vérité. واني عندهم واحد اربعة اما خمسة تيبانوا كبار بزاف، تيبانوا بعدا اكثر من 18 عام، 19 عام، زعما ça c'est sûr. Mais كيفاش تيديروا ها le poignet ما le poignet ما هادي ما هادي، mais ما ولكن باش نرجعوا عاوتاني نكونوا موضوعيين، حنا اللي خليناهم يستفزونا البارح، اما كون ضربناهم بالكرة وفي ال terrain. لا، هذا شو كون نجيو نهضروا في نطاق خلينا فيها. كون نجيو نهضروا في نطاق كره القدم كانوا متفوقين علينا واحد شويه. درنا غلطه كبيرة في الاول، كنا تنضربوا الكره للقدام وتنطوعوها. لا، عرفتش لعبنا contre nature première mi-temps، ما فهمتش. منين deuxième mi-temps هبطنا الكره للارض وبدينا تنلعبوا في الارض وما تنسونطريوش، ديك les centres ياخذوهم منا ونلعبوا الكره طالعه في السماء، وديما تياخذوا لنا الكواري وديك الشيء، وهما physiquement صحاح علين، زعما صحاح. هذاك الرباج مسكين تيبان قدام هذاك ال joueur اللي في l'axe central نتاعو راه تيبان بحال ولدو الصغير. donc وانا عجبوني انا الوليدات نتاعنا، انا بعدا je suis content ديال هذه الفرقة هذه، ديال هاد الوليدات الصغار. ديالنا. oui، حيت غيروا الطريقة ديال اللعب نتاعهم، لعبوا ب les capacités نتاعهم. انا je suis déçu. ها؟ انا je suis déçu. انا sincèrement. حيت tout au long du parcours ما كان حتى شي match référence ديال l'équipe nationale. لا، ما زعما شوف انا شوف. كنا كندوزو، ربحنا، تعادلنا، دزنا contre الكاميرون في un match اللي كون احترم المنطق ديال كره القدم، ما خصكش تدوز مع الكاميرون. زعما كنت العدالة الكروية كون كانت في ذاك الماتش، كان خص الكاميرون تدوز. شوف أنا دزتي. اسمعني. بغاتك كيفاش دزتي. قلتي لا عدالة؟ عدالة الكره. كون كانت عدالة الكره، حتى الكاميرون خصهم يمشيو منهم شي ستة ما يلعبوش. لا، دابا انت زعما ما يمكنش هو. وكيفاش ما يمكنش؟ واش انت درتي لهم test وعرفتيهم كبار اصاحبي؟ لا، حنا لا، غنمشيو، حنا نمشيو بفرضيه انهم عندهم l'âge اصاحبي، tant que لا، ما tant que لاعبين. لا. اصاحبي. سامح لي، شوف. لا، عاوتاني ما نلصقوش الشماعه شوف. على شي حاجة حنا متاكدينش منها. لا. شماعة الاقصاء والاخفاق. لا، اسمعني، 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 اسمعني. ما نلصقوش على شي حاجة ما عندناش على معطيات صحيحه. لا، على تكهنات. اسمعني، انا نقول لك واحد الحاجه، on va parler football بوحدو et on va parler شنو هما الاسباب. parmi الاسباب اللي كاينين، واخا effectivement خسرنا مع السنغال، وهنا الكاميرون رحنا ربحناهم. زعما واخا تقول لي اللي بغيتي، الا ما ماركاوش براسهم ما عندنا ما نديروا لهم. الا ما قدوش يماركيو ثلاثة واربعة وخمسة حيت كانوا تيلعبوا خير منا، انا ما عندي ما ندير لهم. ça veut dire que mais par contre الفرقة نتاعنا بقات كل ماتش تحسن واحد شويه، كل ماتش تحسن واحد شويه. الماتش الاول لعبوه كلهم individuellement وديك الشيء، donc مع l'Éthiopie وقيلا مع مع تونس. مع تونس. مع تونس كنت عندنا. مع تونس باش تعادلنا معاهم 1-1، فهمتيني؟ ومن بعد ولات l'organisation collective بشوية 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 بشويه. هذا الماتش هذا راه لعبوا collectivement مزيان. خصنا نشوفوا le positif اللي كان في هذا الماتش هذا و le négatif. le négatif، بدينا نبوطو ونزيدوا القدام première mi-temps، donc هي فاش خداو الكره بحال اللي حنا تناخذوها وتنعاودوا نردوها لهم، وعاود يهجموا علينا، نعطيوها لهم وعاود يهجموا علينا. donc ce qui fait que وبالتالي je pense واش المدرب، واش sûrement المدرب اللي قال لهم ما تبقاوش تطلعوا تضربوا الفوق وندخلوا بالكرة ونمشيو ب la technique نتاعنا، بالطريقة باش اللي تيعرفوا ما يلعبوا. هي فاش هجمنا عليهم، راه ملي تجي تشوف ال possession de balle في الماتش كله، راه عندنا اكثر منهم، خدينا plus de possession de balle qu'eux. donc ce qui fait que première mi-temps اللي كانوا هما، حنا عندنا شي 30% وهما واقيلا شي 70%. في deuxième mi-temps راه قلبنا سميتو، parce que تحكمنا، الدراري نتاعنا تحكموا في الماتش، الدراري نتاعنا ضربوا جوج خطرات في الباره، جوج خطرات تضرب في الباره. هذا ما ils ont eu des occasions، mais bon ما يديروا. زعما انا بقى فيا الحال بحاجة وحده، خسرنا. كانوا الاخرين peut-être مضمين علينا première mi-temps، deuxième mi-temps حسينا بهم غير تيجريو على الكره وعياو، حتى هما عياو، السنغاليين عياو، ما بقاوش قادين يجريو. جاتهم ديك ال contre حبسها الوليد، effectivement كانوا يماركيو ال deuxième but، فهمتيني؟ هذاك البيت اللي ماركينا حنا، واش hors-jeu واش ماشي hors-jeu؟ كيفاش سميتو؟ ما عرفتش exactement qu'est-ce qu'il a sifflé، est-ce qu'il a sifflé hors-jeu، est-ce qu'il a sifflé حيت دفعوا حارس المرمى؟ ما عرفت شنو. ولاني انا تنثق في l'arbitre، الا l'arbitre شاف شي حاجة كاينه وقال بلا كاينه شي حاجه، donc il a raison. donc انا تيجوني الوليدات ça va. واش نقدروا نقولوا ولا juste après نطرح هذا السؤال، لانه خصو وقت الحديث وفي المستقبل كذلك زهير النعيم باش يدخل معنا في حديث هذا le sujet هذا. mais قبل غنتوقفوا مع الموجز اللي تقسم من النصف النهائي ديال كاس الامم الافريقي. ناخذ الراي ديالك زهير على الاداء العام ديال المنتخب طيلة هذه المنافسه. كريم، انا غندوي حيت هذا الشيء ديال التكوين من الحويجات اللي كيعجبوني بزاف، لان المرحلة هذه ديال 17 عام ما كيديروش هاد les compétitions باش كلشي خصو يدير، لان كيكون ناقصين فيها بزاف ديال الحوايج. يعني الدري، كنقولوا دري باقي صغير في 17 عام، كيكون واحد شوية باغي يلعب دائما، باغي الكره. غياب شي حوايج كيف دوينا ذاك النهار. Tactiquement بانت دابا من مورا الدور الاول، بانت انه واحد شوية خدمه، ولكن دائما كتلقاهم بحال هكا مكونين، كتورك عليهم واحد شويه، كتورك عليهم، يعني tactiquement كتزير معاهم، كتزيرهم، لان كيكون الدري déjà مولف ال coaching، مولف بزاف الحوايج. انا جوج نقاط اللي عندي كاع مهمين في هادشي هو شفت الهضرة كامل تندو مدرب شحال عنده دابا كريم؟ شي 3 mois. ما غنكونش في اختلاف مع بنادم انا ولا، ولكن اللي غنعيب عليه وغنجاوب انا هو خصنا نشوفوا فرديا. شي الدراري الصغار في هذا l'âge خصك تشوف فرديا التطور ديالو في المستوى. انا عطيت فيهم واحد المثال ديالو بدا كيبان لك بحال هكا، ولكن اشنو تطور هذاك الدري في الكره اخرى؟ حيت واحد الحاجة انا شفتها، كاع الكواري، كاع الدري باقي ما كيعرفش يطلب في l'espace. يعني هادو هما الحوايج اللي غنشوف، لان هاد l'âge ديال ال U17 كتلقى ما عمرهم كيبقاو مجموعين، ماشي بحال الفرقة ما غيفوتوش لك عندهم 2 سيمانات كاع اللي غيجمعوا مع بعضياتهم. عاد كاين واحد المشكل اخر، يعني كاين الدري اللي بقى لي 6 شهور غيوصل 18 عام، ما عمرهم غيكونوا مع بعضياتهم. اشنو اللي خصنا نوصلوا؟ خصنا نوصل الدري ان غيكون عندي واحد ثلاثة ولا اربعة يقدروا يكونوا élite، لان حنا هادشي كامل اللي كنخدموا 2030 2034 خص يكونوا عندي، خصنا نبداو مضاربين كي البارح، لا هذا خصو يكون في l'équipe nationale، لا هذا ما خصوش يكون. هذا علاش هذا هو الهدف من هذا الشيء ديال الدراري U17 U18. حنا ما غنشوفش انا لا tactique ولا كنا نديوها اي تظاهرة غندخلوا، خصنا ندخلوا نديوها، لان الدليل ديال هادشي كامل هو دابا وليد الركراكي مشى من l'équipe nationale وجا وهبي وبقى 14 لاعب من l'équipe اللي كانوا معاه. يعني هاد الدراري ما عمرك غتشوفهم مجموعين ديما مع. السؤال اللي عندي عز الدين، واش ما نقصش le niveau de cette équipe nationale par rapport à la dernière édition؟ Non، ما تنظرش، ما خصناش نخمو هكا وما خصناش نشوفوا هادشي هكا، parce que باش تجمع à chaque fois 20 ما 24 واحد دقه واحدة وتبغي تلعبهم، كانوا بديك c'est des générations كما تيقولوا، هذه génération والاخرين génération وتجي وحده une autre génération، واني متقاربين شي شويه. انا اللي قلت لك اللي عجبني في هذه الفرقة هذه، c'est que من الماتش الاول للماتش الرابع ما الخامس تقدموا زعما surtout collectivement. هادشي اللي عجبوني في le collectif، وعجبوني في les replis défensifs نتاعهم، عجبوني في المقاتلة نتاعهم، عجبوني في بزاف ديال الحوايج. Mais tactiquement، je pense que داكشي اللي قال لهم المدرب يديروا في الاول première mi-temps ما كانش ناجح، باش نقبطها ونبقى نضربها لقدام، وانت عارف بلا l'axe central وال milieu terrain عندهم الدراري طوال على نتاعنا وصحاح على نتاعنا. On a perdu énormément de ballons، خسرنا بزاف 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 ديال الكواري في الاول، وكانوا هاجمين علينا بزاف، وهي عليها كانوا ضاغطين علينا، تنعطيهم الكره تيهجموا علينا، وملي تناخذوها حنا بقوت اللي ما تكونوش قصنا الكره بزاف، تنحاولوا نديروا بالزربه ونزربوا، donc c'est عاود تيديوها لنا دغيا. وملي بدينا نلعبوا باللعب اللي خصنا نلعبوا، اللي هو القامة نتاعنا ولا التكنيك اللي عندنا وديك الشيء، balle au pied، ونلعبوا وندرجوها تنوصلوها بشوية بشويه، ونحاولوا ندخلوا بها حتى القلب les 16 متر 50، هي اللي نجحت لنا وهي اللي نجحت مزيان. Mais bon، انا الناس هذه بقاو يقولوا بلا عمار عاود تيجبد السن، ما السن السن ما السن. انا بانوا لي شي اربعة ما خمسة ديال الدراري ديال السنغال اللي كبار، تيبانوا لي كبار بزاف. زعما الحق يتقال، الناس ياخذوها بحال اللي بغاو ويقولوا لا راه ولاو تيديروا les poignets ما les poignets وديك الشيء. باين لي كبار، ما يمكنش تكون عندهم قلب 17 عام هذوك. Donc leur morphologie بحال هكاك عز الدين، jamais ما يمكنش. يمكن لي نغلط في واحد، يمكن لي نغلط في جوج، ما يمكنليش نغلط في خمسه. ما انا بعدا ما علاش حنا ما باين حتى شي واحد، حنا ما عندنا حتى شي واحد باين عنده اكثر، ما باين زعما راه عينينا تنشوف. حيت morphologie حنا بحال هكاك، الوليدات ديالنا بحال هكاك، surtout غير في les lycées و les collèges. دابا راه كيما الدراري صغيورين صاحبي، كتقول ما يمكنش هذا يكون في collège. لا، شوف الملامح ديال واحد l'arrière central عندهم، واحد اخر قدام، واحد ال milieu terrain او راه ما عزيز عزيز. نعم. هاد المثل هادي راه كاينه ربما، والله اعلم. راه كاين سبعة ضلعات، مع كيقول لك هذاك عنده سبعة ضلعات وحنا عندنا، ياك؟ ما نعرفش. شوف شوف، هاد الحويجات هادو. وانا ما نقولش هادشي اللي خسرنا، اسمعني، ما نقولش غير هادشي اللي خسرنا، لا. خسرنا راسنا. فهمتيني؟ ما نقولش غير عزيز. هادشي. عزيز عزيز، انا ما بغيتش ندخل في الخسارة وفي الرباح، حيت هذا كيبقى كنقول لك، ما بغيتش نقول بواحد الطريقة اخرى ديال كيبقى festival. اشنو festival؟ كنشوفوا اشنو وصلنا حنا في التكوين، اشنو وصلنا في الدراري باش نعطي لعابه. لا لا، جي بعدا سي زهير. شوف بعدا، premièrement ما خسرناش، راه درنا التعادل 1-1. فهمتيني؟ fin de الماتش، واخا هما كبار، واخا هادي اللي تنقول انا، فهمتيني؟ واخا التحليل اللي تنقول انا ويقولوا لي واه تقول كبار وديك الشيء، ودرنا معاهم 1-1، فهمتيني؟ إيه، درنا معاهم 1-1، خسرنا بالبيلانتيات، فهمتيني؟ فهمتيني؟ ما خسر وجاتنا balle de، شوف، وجاتنا balle de match. حتى هما. جاتنا حتى حنا. هما، حتى هما. حتى هما. حتى هما جاهم les occasions صعب ديالنا. لا، بالبيلانتيات جاتنا. ولكن هما راه جاتهم balle de match وسط الماتش. وسط الماتش. كانوا يقتلوك بواحد جوج ثلاثه. حنا جاونا جوج. كان le centre ديال من le côté droit اللي مشى à terre، ما تلقى لا حتى واحد، كانت صعيبه، وكانت le face à face ديال يعقوب اللي جبدها. حنا جوج ديال البوطوات. hors-jeu. كريم كريم. hors-jeu، هذا hors-jeu. ديال الرباج وديال ديال الرباج، لا، mais الاخرى كانت hors-jeu وعز دي. كريم. زهير زهير هذا. زهير. كريم، شوف، انا ما غنبالك ديما كنبالك بعيد على الموضوع ديال الماتش، ولكن ماشي بعيد على الموضوع ديال الماتش، حيت لا جيتي تشوف هذا الشيء في المرحلة ديال التكوين وجبنا حتى حنا غندوي مثلا باها سعيد شيبة دار فينا، ولكن سعيد شيبة ربحنا معاه واحد العام. انت كيبان لك هادشي ديال التكوين، تيبان لك من بعد l'équipe nationale ملي توصل اولمبيك المنتخب الاول، حيت جيت نشوف واحد القضيه، انا سعيد شيبة ربحت معاه بودلال. بودلال كان كيبان لي انا خصو يكون في l'équipe nationale دابا، الا ما كانش دابا غيكون ان شاء الله في 2030 ولا راه هادو هما الحوايج اللي تربح مثلا مع سميتو في l'équipe U20 مع سي وهبي. ها انت قلتي البارح كنا كندويو وقلنا حنا في النقاش ديالنا، قلنا بانه هذوك الدراري ما نقتنعش بهم يعاونوا، ولكن راه خدينا جنسي كان ربما خص يكون دعمنا، حيت هاد الحوايج اللي كتربح دابا في المرحلة ديال التكوين، انت غنقيموا حنا هذا المدرب وغنهضروا عليه وغنهضروا مزيان، هما هاد الدراري من U17 U18، واش غنشوفوا منهم اربعة ولا خمسة في U18؟ لا، ولكن غنشوفوا، ولكن باش نبقاو في cette compétition زوين، باش نبقاو غير في هاد la compétition ديال U17، c'est normal غيطلعوا quelques joueurs، ماشي كلشي غادي يوصل، ولكن على الاقل واحد جوج غادي يوصلوا، هو ال minimum واحد اللي غادي يطلع غيوصل l'équipe première. ولكن une compétition بحال هادي avec tous les moyens déployés من la fédération، les catégories des jeunes، راه خصنا نهيمنوا على افريقيا. لا. لا لا، اسمحوا لي الدراري عاوتاني، je suis désolé عاوتاني. كريم، انا برافو قلتي لي، ولكن في نفس الوقت افريقيا وراتنا حتى هي راه خدامين، ماشي غير حنا اللي خدامين. حيت ملي كتبان منتخب تنزانيا باش يلعب منتخب السنغال، قبل منه شفنا منتخب اثيوبيا، يعني راه كيبان لك بان كلشي الناس راه ولات خدامه، كلشي بدات كتاخذ واحد الثقافة ديال التكوين وديال الخمس. لا ولا خدامين، ما نساوهاش. حنا واقيلا تقدمنا مزيان هاد ال10 سنين هذه التاليه، تقدمنا وانا تيبان لي des joueurs اللي عندهم مستقبل زوين: حارس المرمى، السودي l'arrière central، موستاش، رباج، كاين شي وحدين، سميتو ال capitaine d'équipe حتى هو العود. كان ناقص هاد compétition، كان ضعيف، كان ضعيف هاد compétition كامل. دابا بغيت نقول لك تنشوف عندهم مستقبل، ما تهضرش على هاد la compétition. هاد الوليدات باينين عندهم واحد المستقبل، وإلا بقاو تيخدموا مزيان مع les équipes نتاعهم ويطيحوا في واحد المدربين اللي هادي يعلموهم حوايج اخرين وهادي يصححوا لهم الاخطاء اللي تيديروا و mentalement وبزاف ديال الحوايج يوصلوهم لواحد ال niveau اللي مزيان، je pense غادي يبقاو كمالين، يوصلوا. واش يوصلوا حتى l'équipe nationale؟ Parce que دابا غادي يكون زحام بين les U17 و les U19 و les U21 و les U23، ومع شي وحدين دابا في l'équipe nationale، شي وحدين غادي يبقاو حتى 2030، مازالين يبقاو حتى 2030. البارح راك جبتي le cas ديال حكيمي. حكيمي راه عنده 27 عام، من هنا، يا قلتي 27 عام البارح، من هنا تما راه تكون عنده 30 عام.